كما كتشوفوا معنا الصعصع الهنداوي السي مصطفى. تحياتي ليك، مرحبا بك معنا. الله يحفظك ليا. الله يحفظك، شرف ليا كبير. عيطتي لنا وقلتي لنا انا عندي موهبة باغي نوريها للناس. يغنيو، يتعلموا كيفاش يتربوا، يشطحوا، كيفاش يغنيو. حنا شوية صعيب شوية باش تغني شوية تشطح بالهنديه. انما بنادم ما يرقص شوية عادي يتعلم الكلمات بالهنديه. كاين السي مصطفى، قرب راسك شوية للناس. الاسم ديالك هو مصطفى. اي مصطفى. المدينة اللي كتسكن فيها؟ اكادير، يعني مقيم هنا بسوق الاربعاء. هنا في سوق الاربعاء. والله. عندك شي وليدات؟ والو. والو باقي ما. شحال في العمر ديالك السي مصطفى؟ 25. 25 سنة، 25. تبارك الله. شنو اللي خلاك اخويا مصطفى انك تولي كتحب الاغاني الهندية والشطيح ديالها؟ وكي شنو نقول لك، كيعجبوني بديك التشاميره ديالهم تاع هنا، التشاميره هذيك الجلابه ديالهم كيلبسوهم. والصباغه، وكيبقى يشطحوا داكشي واعر. كيكون واحد كيكون سبعة بهم، كيشطحوا داكشي مريقل. اللي دار هكا شي واحد هكا كيديروا حتى الاخرين دارهم. كاين نفس الحركة داكشي. يعني شي دولة اخرى عربية ولا شي دولة بحال الدول الاتحاد السوفيتي، بحال طاجكستان، كازاخستان، ايران، بنغلاديش، الدول الاخرين الاتحاد السوفيتي، روسيا، كندا، امريكا اللاتينية، بحال بيرو، الاوروغواي، الباراغواي، المكسيك، البرازيل، ما كاينش يعرفوا بحال الهند. كيما الهند. ما يعني يعرفوش. الدولة الوحيدة اللي ها؟ نعم. ودابا خو مصطفى، الخدمة ديالك دابا شنو الخدمة ديالك من غير هذا الشطيح وهذه الموهبة ديال الرقص وهذا الشيء؟ التجارة كلينيكس صافي. كتبيع كلينيكس؟ كتبيع كلينيكس ديال 2 دراهم. ديال 2 دراهم. يعني وهاد تقدر تطلع نهارك خويا مصطفى؟ شوية وصافي، قانعين الحمد لله. ياك القناعة هي كلشي. كان القناعة هي كلشي أحسن من ياك. 100 مليون ديال الحرام، إلا كان عا شوية تقنع بها أكثر مني. ياك. واخا. باش ما نطولوش الإخوان والأخوات ديالنا إن شاء الله، غادي نخليكم تفرجوا مصطفى، وكنتمناو تبارطاجيو هاد الفيديو هذا. خويا مصطفى، نقدر ندير النماذج ديالك يعاونوك الناس، ولا انت باغي غير الموهبة ديالك يشوفوها الناس؟ يعاونوني والو. غير الموهبة ديالك يشوفوها الناس. شوف انا شي فلوس، انا كنصحي كلشي. ياك. بلاش ما وين، الرسالة ديالك قبل ما نبدا. الرسالة ديالي خصهم يتعلموا كيفاش يغنيو بالهنديه، ويتعلموا حتى يعرفوا الكلمات، يبقاو يقراوهم في اليوتيوب. ويدخلوا يكتبوا الكلمات الهندية، يكتبوهم في الدفتر ويبقاو يغنوا بهم. شحال ما كانت الكلمات بزايد، شحال ما كانت الاغنية طويلة، شحال ما كانت الارباح ديال الفلوس مزيان. وشطيحوا ويتعلموا يشطحوا، يرقصوا بالهنديه. يعرفوا يشطحوا. ولا كان شي خوتو ويعلم، الا كان خوتو في الدار ولا شي حاجة، يعلمهم يشطحوا بالهنديه ويعلمهم الكلمات بالهنديه. بحال مثلا نقرا انا نعطيه كلمات جداد وخصو يحفظهم داك المغني، وانا عندي كلمات جداد من الاغنية خصني نقرا معاكم. انا ما كتشوفش المغني كيقرا شوية كلمات كتغني وهذا يغني شوية. شكون القدوة ديالك في المغنيين او الممثلين ديال الهنود؟ كاين شاروخان، كاين كاجول، كاين اميتاب باتشان، كاين كروشن، كاين اونيشكا شارما مغنيه، كاين جيغال هانسيراج، سلمان خان. كاين سلمان خان، امير خان، يوداي تشوبرا، كاين جيغال هانسيراج، كاين ساميتا صاهيتا، كاين جيميا سيراغيلا، عمرك تلاقيتي مع شي كاين واحد من هاد جيهانا باتشان، سيوندالي باتشان، هو اللي غنى مع داك الفيلم ديال دوم توم دوم ماتشاني توم توم. غني لنا شي دويسك خاص على هاد اللعيبة. ونعرف نغني لهم. غنى شي قطعه صغيرة وصافي، باش الناس يعرفوا بلي هوساكي، جاكي جاكي هوساكي، جاكي جاكي هوساكي، جاكي جاكي بالله، جاكي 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 بالله. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. واخا شي، دابا الناس غيسولوا، غيقولوا لك كتعرف عاد تشطح ولكن ما كتعرفش تهضر بالهنديه. بغيتك تهضر لهم تقول لهم شي رسالة بالهنديه. غنقرا نقرا لهم شوية، نهضر لهم شوية بالهنديه، وانا ما يفهموا والو بالهنديه. ما يفهموا والو. عا باش تقنعهم هما، حيت دابا الناس اللي عايشوا في هاد la vidéo يقول لك، كيعرف غير يشطح ولكن راه ما كيعرفش يهضر بالهنديه. هم لوگو کو سمسا كوكو سمسوسي باتشاني كيتني هي باتشاني زندگی محبت دی، ایک لڑکی ہی دیوانہ ہی، چوری چوری ہی، پیاری ہی پیاری ہی، چلتی چلتی ہوئی اپلکا ہی فکر فی زندگی محبت، کچھ کوتا ہی کچھ کوتا ہی، کسی کا ہومیو پیار کوتا ہی، I am ہو گیا I am ہو گیا، پہرے پہرے ہی، ایک لڑکی ہی دیوانہ دیوانہ ہی. الله يعطيك الصحة. اشرح لهم هادشي شنو هو مصطفى. چوري چوري هي حاجة زوينة بزاف، چوري چوري پیاری هي پیاری هي، هي حاجة زينة، شي حاجة كنقولوا شي حاجة جميلة. زوينة. بالإنجليزية فيري بيوتيفول. وبالهندية تشوري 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 تشوري. واللي كان شحال هادي اكلر كي هي ديفانا ديفانا. يعني ما كتقول من قبل، هاي هي من قبل، بلا كيقول دابا نترجمها لك، لا بغيت نغنيها بالعربية. بالعربية. الآن من قبل، الآن من قبل. وباللغه بالهنديه اللي كتشوفهم يغنوا بالهند، एक लड़की है दीवाना दीवाना. هادشي دابا عرفتي مع هما هنديين راه كتجي ترى ما يفهم والو. كتجي صعيب. كتجي مزيانه. ما يفهم والو. ما تجيش واخا. بلادي. نعم. बन्नों की सहेली रेशम की डोरी चुकी चोरी रेशम की डोरी. يعني كان बन्नों की सहेली، يعني كيفاش غادي ندير बन्नों की सहेली؟ هي كيفاش غادي ندير؟ बन्नों की सहेली रेशम की डोरी، يعني كيفاش، ها شوف كيف كندير، يعني بالهنديه. زعما ها انا شوفوا كي كندير. وبالهنديه. نعم. يا نماني يا نماني يا نماني، يعني السرعه، انا يا نماني يا نماني بالهنديه. نعم. هي شوية قاصحة شويه. نعم، سي مصطفى تبارك الله عليك، هادشي واعر. عندي لك واحد الطلب، عندي شويه، عندي لك واحد الطلب، بغيتك تقول للمتتبعين. وني نعرف شي يغنيو، نعطيهم شي اغنية جديدة باش يعرفوا يغنيو. يلا سير سمع. चलते चलते यूं ही रुक न जाता हूँ मैं، पहरे पहरे यही सिखाता हूँ मैं، हाय हे प्यारे हाय हे प्यारे हाय हे प्यारे. الله. प्यारे، ما يعرفوش يغنيو. الصحة. من هذا المنبر تنقول لكم انا الاخوان، اللي تعرف شي بنت تغني الهنديه، ها مصطفى يديروا ويا شي ديو ونصوروا لهم شي فيديو ان شاء الله، ومرحبا. خويا مصطفى، باش نخليو الناس يشوفوا الموهبة ديالك. فين غتلقى فين تغني فيها الهنديه؟ خصك تمشي للهند. خويا مصطفى، صعيب. باش نخليو الناس يكتشفوا الموهبة ديالك، تقدر تقول لنا شي نكتة بالهنديه؟ لا، النكتة ما الكلمات اللي قلت قول. لا، شي نكته بالهنديه والو. كلمات. سير زيد عندك شوية هنا باش تقلب. يونداهي نوغاهي يونداهي نوغاهي أبناهي أبناهي سوناهي الفاهودي نوبالهي أبيا هوناهي چوهانداهي إكتيوهار نوبيا هوندوهي إكلاكيهي نوفيو بانتاهي بالهندية. بالهنديه شنو كتعني خويا مصطفى هاد العبارة؟ انا قريت عليه واني ما عرفتش الترجمة. ما عرفتش ديالها. الترجمة ديالها. والو، ما عرفتش واخا. الترجمة ديالها. باش نقاطعوا، قلنا واش عمرك تلاقي مع شي واحد هندي؟ لا لا، هندي ما عمري. كانوا كيجيو لنا واحد لمراكش في اوريكا، كانوا كيجيو لتماك، كانوا كيجيو السياحه، واني بحق ولاد الحرام والقيادة ما كانوش يخلوك توصل لهم. دابا كيجي النقل السياحي، كيجيبوا لي ديك السيارة فيطو كحلة. عرفت. ولي باش كتهضر معاهم شوية ما يخلوكش، الشيفور ما يخليكش وال guide ما يخليكش، وحداش هما قلالين والقيادة كيطيروا عليهم. فينا واحد مراكش هما مزيانين، واني هما بالنسبة قلالين ما يخلوكش، يقولوا انت غادي تمشي تصور معاهم، انت تهضر معاهم وتشطح معاهم شوية بالهندي وتقول لهم السمية ديال هنا وداك الشيء، واني هما ما عارفينش. ما نسبه راه ما تلقاهمش، راه نسبه قليله، واحد 10% ولا 15% اللي كيدخلوا المغرب، راه 90% اللي كيدخلوا السياح الاوروبيين والاستراليين والامريكيين. الاستراليين ما يدخلوش، كيدخلوا الاتحاد الاوروبي والامريكان وكندا والدول الاسكندنافية هما اللي كيدخلوا. تعطيك 70% هنا في المغرب كيدخلوا، هما 10% كيدخلوش الهنود تقريبا. غير الهنود ديالهم. الهنود 10% ولا نسبه قليله. كتلقى مثلا كتدخل في الشهر، كتدخل بلاتي، كتدخل في الشهر، يدخلوا 15 واحد في الشهر، 20 واحد، 15، 10، حيتاش ما كيكونوش بزاف، حيتاش بعيدة الهند، فيها فخر بزاف، هي دولة عندهم مليار و500 مليون ديال البشر. تبارك الله. الاخوة الاخوات ديالنا، نخليكم مع الموهبة الصعصع الهنداوي.